مرحبا بالحرب يلي ما وراها الا الحرايب، والقوي فوقه قوي والخاتمة حيل الله اقوى. يا العياضي عوذ من ابليس ملعون الصرايب، والحسد ما له غرض خلى العرب تشبع وتروى. البقالة كنت ترى الخيرات بأطراف المصايب، نشدت أهل البلد ولا نشدت إخوان بدوى. لا تعجل يا ولد عايش ما دام إبليس غايب، ساقى ود الله ولا منه وصل دورك تقهوى. ابشروا بالخير هم على المطر قبلها بايب، الديار اليات ولا الدهر ما عاد تسوى. خلاها وحده بوحده ما نبى فيها طلايب، انت وضعك مختلف يا ابو منير وكانك اشوى. واجد الاصحاب لكن بدنا بالحبايب، تلوي رقبتك من البارح لعل ابليس يلوى. انت يا شيخ العرب ما عاد ندري وش جايب، الصباح تجيب فتوى والعصير تجيب فتوى. ما بعدها لا شباب ولا عقلها غير شايب، والمشاكل ما وراها فايدة والشر عدوى. الشيوخ شيوخ ما يشكون من دفع الضرايب، البلا فالليل يا شاف الفواتير تعزوى. لو تنصي اكبر القوم ما عودت خايب، انت مشكلتك تكلم مر ما تعرفت حلوى. اسبقوك اللي من الجهمه يحثون الركايب، كان ما تغزي مع الفرسان لا تقعد تبكوى. ما يسدون الدروب اللي يسدون النوايب،
وانت لو تقفل الخف جي نجي من يم سلوى لا ترد الطيبين ولا تقول البال طيب البال الأول جمايل كلها من غير جدوى اقصر الموضوع والطيب يدور راي صايب انت قصينا تبا تطلع بلاوي وانت بلاوي